لما مباراة المغرب والامريكا انتهت بفوز المغرب. المغرب المنتخب اللي هو كان البطوله اللي احنا فيها كسب امريكا كسب امريكا. احنا لو جينا نبص من زاويه بسيطه كده، احنا فين ومنتخب او الكره المغربيه فين؟ المنتخب المصري يودع بطولة كأس العالم للناشئين تحت 17 سنة المقامة في قطر بعد الهزيمة أمام سويسرا ب3 أهداف مقابل هدف. مشاركة أخرى مخيبة للأمال، يعني يمكن الناس استبشرت خير في بداية انطلاق البطولة ومشوار المنتخب بعد الفوز على هايتي. المغربي فاز في كأس العالم على أمريكا، أعتقد بيأكدوا امتلاك المغرب مشروع كروي حقيقي قادر يثمر هذه الثمار القوية في كل الاتجاهات. كده احنا فين على الساحه؟ ما لحد دلوقتي ما فيش. بعدنا عشان التخطيط مش محطوط بشكل كويس. احنا فين ومنتخب او الكره المغربيه فين؟ الكره المغربيه في كل قطاعات الناشئين او قطاعات المدارس كلها في حته ثانيه. ليه ما فيش اللي بنتكلم فيها المحسوبيه؟ وما فيش انا صاحب مين عشان اقدر امسك منتخبات؟ عقليه مختلفه، الكواليتي بتاع اللعيبه مختلف تماما، الفرق بعيد جدا، احنا بعيد جدا في التخطيط. ما عندكش الاساسيات كره القدم، اللعيب بيتعلم ازاي، لازم تعمل بلان طويل، يعني خطه طويله الاجل عشان تبتدي تشتغل عليه. تاني حاجه اجيب ناس مؤهله تمسك المنتخبات. يعني انت بتجيب مدير فني بيفشل في منتخب، بتروح مسكه المنتخب اللي بعديه يروح مضيع جيل، الجيل اللي بعديه نفس الكلام بتروح مضيع جيل. الاتحاد المغربي لكرة القدم أو الجماعة الملكية لكرة القدم المغربية بقيادة فوزي الأقجع، حد فعلا قدر إنه يضع المغرب على طريق نقول مش بس النجاح ولكن التألق. فتحية لفوزي الأقجع وللجامعة الملكية المغربية. كل البطولات الأفريقية يعني أندية ومنتخبات، بالظبط أندية ومنتخبات وكل حاجة. الكرة المغربية يمكن حتى حتة التنافس، احنا هنا عندنا المنظومة للأسف مسيء للكرة المصرية. بالمستوى ده هيبقى صعب جدا طبعا إن احنا نمثل احنا اتكلمنا عن الكرة الإسبانية، تمثيل مشرف لمصر. يعني اللي بيفهم كورة ورياضة وعايز ينجح ياخد التجربة المغربية وتجربة الجامعة الملكية المغربية طبعا. بقيادة فوزي الأقجع نبراس فعلا للنجاح وللتألق. شوفوا ردة الفعل ديال صحافة زيغو وديال لي باج ديالهم.